أهلا وسهلا بكم في برنامج علمتني الحياة. علمتني الحياة هو برنامج نسلط من خلاله الضوء على مجموعة من الشخصيات التي نالت حظها من الصعوبات والتحديات التي واجهتها، ولكن عوض أن تتخذ من هذه التحديات حواجز اتخذتها حوافز من أجل الوصول إلى أهدافها المتوخاة. ونستضيف اليوم الدكتور حوري يونس، كدكتور يعني واجه العديد من المحطات وواجه العديد من الصعوبات، ولكنه واظب وأصر من أجل الوصول إلى أهدافه في مسار الطب. هو دابا ماشي غير طب، هو مدرسة، وسعدات اللي كيجيو ويتكونوا من على يدو سعداتهم. راجل ماشي غير طبيب، طبيب واخ ومن العائله. إيه، الحمد لله عندنا اساتذه اللي كيعاونونا، notamment الاستاذ حوري اللي عرفت قبل ما نبدا la chirurgie، اللي كان قراني ملي كنت باقي étudiant médecine، قراني في mes 3e 4e année، même 5e année، حتى في l'internat ديالي كان ديما à l'écoute.